ندور عليه. بعد روحي عافية اليوم هذا اليوم ما قصرت. شنو من المشي هذه؟ عاجبكم؟ اشرب يا زاير برد قلبك يا زاير. اشرب يا زاير برد قلبك يا زاير. طبيعي ابويا هذا برد قلبك يا زاير. العودة علينا وعليكم يا زوار. برد قلبك يا زاير. طبيعي هذا يا زاير. حياكم الله فوق يا مولاي. برد قلبك برد قلبك برد قلبك برد قلبك. برد قلبك يا زاير برد قلبك يا زاير. يزعل وعلي يزعل ابو سمره ترى لا تعطوه يزعل والله يزعل. والله يزعل. يلزمها مفاوض